كيف ما كتشوفوا حاليا الاخوان هنا الماكله ديال الفراخ راه كلها مشتته في الارض، الزوان كله مشتت. السبب هما ان هاد الوليدات هادو كيبقاو يشتتوا الماكله من هاد المعلف. داكشي علاش ان شاء الله تعالى غادي نحولوا من هنا لهاد القفز. هذا راه فيه هاد المعالف مسدودين، هنايا ما غاديش يقدروا يشتتوا الماكله، ولكن بصرف يعني حاول ما تعمرش المعلف كامل، يعني دير فيه خلي فيه واحد شويه انا واحد ليسباس خاوي الفوق باش ما يشتوش الماكله. وفي حالة ما يعني ما توفرش عندك شي قفز اللي فيه هاد المعالف مسدودين، حاول انك تشري داك المعلف كما تشوفوا بحال هذا في التصويره. هاد المعلف كيخلي الطير يعني يدخل غير راسو، يعني ما تيكونش بحال هذا مفتوح. اولا تشري مثلا ديك الوكاله الاقتصاديه، ديك حتى هي مزيانه.